الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. وأرحب بجميع الإخوان والأخوات التي يرغبن في وضع طلباتهم أو الاستفسار عن الطلبات الموضوعة. يمكنكم التواصل معنا على الرقم المبين أسفله، ولا تنسوا دعم جهودنا وذلك بالإعجاب لهذا الفيديو وترك تعليق حول آرائكم عن القناة ومشاركة فيديوهاتنا حتى تصل إلى أناس يبحثون عنها. أرحب بالجميع، وعلى بركة الله نبدأ في الطلبات. باشر، الاسم ديال الأخت الكريمة؟ سميتي إيمان. الأخت إيمان، منين مدينة تتكلمي معنا الأخت إيمان؟ من تازة. إيمان من تازة. تازة تادلة الشريف. تادلة. الأخت إيمان من تادلة، الحالة الاجتماعية ديالك واش مطلقة ولا عازبة ولا أرملة؟ الأخت إيمان من تادلة. لا، عازبة خويا، عازبة. عازبة. العمر ديالك أختي إيمان من تادلة؟ العمر ديالي 33 سنة. أختي بالنسبة للطول ديالك الأخت إيمان من تادلة؟ متر 61. اللباس ديالك واش متحجبة ولا إنسانة عادية ولا متحررة؟ لا، متحجبة. لون البشرة ديال الأخت الكريمة؟ أبيض، بيضاء. بيضاء البشرة. الأخت إيمان، بالنسبة للمواصفات، شريك الحياة المستقبلي إن شاء الله الرحمن الرحيم؟ يكون ولد الناس ويكون إنسان حاضي صواري وصافي، يكون راجل معنى الكلمة وصافي. العمر ديال الزوج؟ يكون من 37 حتى 50 هكاك. حتى 50 سنة. أختي، إلا اتصلوا بنا ناس من خارج المغرب، واش تقبلي الزواج خارج المغرب الأخت إيمان من تادلة؟ ما عنديش مشكل، مرحبا. أي واحد معقول. نعم. فهذا هو الهدف ديال البرنامج ديالنا، هو المعقول والجدية. الله يسهل. وكنطلب سيدي ربي يعطيك الاستمرارية ويديها في هذا البرنامج هذا، راه انت ما كدير غير الخير. ما تتلاقي وربي ما عمرو ما يخيبك. ان شاء الله الرحمن الرحيم. الله يجعلنا ان شاء الله في خدمة الجميع لما يرضي الله سبحانه وتعالى. ان شاء الله الرحمن الرحيم. اختي، بالنسبة للرقم ديالك، واش تسمحي لنا اننا نشروع المباشر ولا يبقى عندنا في القناه الاخت؟ لا، يبقى عندك، اللي بغى يتصل بك يقول لي عفوا عطيه لي. يلا اختي ايمان، تنطلبوا من الله العلي القدير يرزقك بالانسان اللي تتمناه ان شاء الله، ويسر امرك فيما قريب. الله يسهل عليك اختي. اللهم امين يا ربي. الله يسهل عليك، الله يرزقك ان شاء الله ما تتمناه. بارك الله فيك، ربي يخليك. عليكم اختي، مرحبا بك في قناه طلبات الزواج. الاسم ديال الاخت الكريمه؟ مريم. الاخت مريم، منين مدينه تتكلمي معنا؟ مدينه الرشيديه، الصحراء. اختي، الحاله الاجتماعيه ديالك واش مطلقه ولا عازبه ولا ارمله؟ الاخت مريم من الرشيديه. لا، مطلقه. عندك شي وليدات اختي؟ لا. لا. العمر ديال الاخت مريم؟ 33 سنه. اختي، بالنسبه للطول ديال الاخت مريم من الرشيديه؟ شنو نقول لك، والله هذاك هو اللي ما عرفت. طويله، قصيره، متوسطه، ماشي ضروري. وسطانيه، ما قصيره ما طويله، وسطانيه القامه. اختي، بالنسبه للباس ديالك، واش متحجبه ولا انسانه عاديه ولا متحرره؟ لا، لا، عادية، إنسانة عادية. لباس عادي مستور. لباس مستور، بلدي. أختي. والجلالب والعبايات وداك الشيء. نعم أختي. أختي، بالنسبة لون البشرة ديالك؟ بيضاء. الأخت مريم، المواصفات ديال شريك الحياة المستقبلي إن شاء الله الرحمن الرحيم. الأخت مريم من الرشيدية. اش نقول لك، المهم كما خلق الله، المهم غير يكون انسان تيخاف الله، قلبه مزيان والتعامل ديالو مزيان وصافي، هادشي اللي كاين. العمر ديال شريك الحياة يكون ما بين ديك 40 و 41. اختي، الا اتصلوا بنا ناس من خارج المغرب، واش تتقبلي الزواج خارج المغرب؟ نعم. واش تتقبلي الزواج خارج المغرب الا طلبوا لنا الناس ديال خارج المغرب الرقم ديالك؟ ماشي مشكل، الا زعما قد الله وكتب الله ماشي مشكل. نعم. اختي، بالنسبة للعمر ديال الزوج؟ 40 41. الاخت، الراي ديالك في التعدد؟ يعني بالمعنى شنو؟ الزوجة الثانية الضره. زعما واش قبل زعما ضره؟ نعم. لا، واش تقبلي تزوجي على مراة اخرى الزوجة الثانية؟ واش نقول لك، ما نقدرش نجي على شي واحدة اخرى. نعم. التعدد ما تتقبليش. اختي، بالنسبة للرقم ديالك، واش تسمحي لنا نشروع على المباشر ولا يبقى عندنا في القناة الاخت مريم الرشيديه؟ ماشي مشكل المباشر، باش اللي زعما والمو واللي ما والموش راه خصو يعرف. لا، ماشي مشكل. الرقم ديالك واش نقدموه على المباشر، اللي شافوه يتصل بك، ولا يبقى عندنا حنا نعطيوه للناس اللي تنشوفوا اللي زعما اللي يكون مزيان؟ والله هو اللي تيعلم، غير المهم على الاقل تيطلبوه لنا الناس، اما الا نشرناه كل واحد يقدر يتصل. لا، ما خصنيش على المباشر، خصني يبقى عندكم باش تشوفوا انتم الشخص اللي غادي يكون في المستوى وفي داك الشيء اللي زعما. نعم. يلا اختي، تنطلبوا من الله العلي القدير يرزقك بالزوج الصالح ان شاء الله، يا رب العالمين، يا رب قريب. الله يسهل عليك اختي مريم. يا ربي يا ربي، اللهم امين اللهم امين. الو، السلام عليكم اختي، مرحبا بك في قناة طلبه الزواج. الاسم ديالك اختي؟ ندير المستعار، ما نقولش سميتي. ماشي مشكل، اللي بغيتي. خديجة. الاخت خديجة، منين مدينة تتكلمي معايا؟ من مراكش. اختي خديجة من مراكش، الحالة الاجتماعية ديالك واش مطلقه ولا عازبه ولا ارملة؟ مطلقه. عندك شي وليدات الاخت خديجة من مراكش؟ لا، ما عنديش. لا. العمر ديال الاخت خديجة؟ 49. اختي، بالنسبة للطول ديالك الاخت خديجة من مراكش؟ تقريبا شي متر 20 هكاك ولا 40، ما عمرني الصراحة عبرت راسي. طويلة قصيرة متوسطه؟ متوسطه. لا، متوسطه. متوسطه القامة. اختي، بالنسبة للباس ديالك، واش متحجبه ولا انسانه عادية ولا متحررة؟ انسانه عادية، ما متحجباش، ما تلبسش العرا، المهم جلبات عاديين. نعم، لباس عادي وفولاري. اختي، لون البشرة ديال الاخت خديجة من مراكش؟ عادي عادي، ماشي بيضاء ما سمراش، عادي. نعم. اختي، بالنسبة للمواصفات ديال شريك الحياة المستقبلي ان شاء الله الرحمن الرحيم؟ يكون الا كان من الحسن في مراكش، ويكون بمحلو حيت ما بغيتش نخدم. نعم. ولا كان عنده الوليدات ماشي مشكل، حيت وصلت انا هاد السن ممكن ما باقيش غادي نلقى الوليدات. نعم. الا كانوا عنده وليدات ماشي مشكل. نعم. هو المعقول هو الاساس كاع. نعم اختي. العمر ديال الزوج تقريبا اختي خديجة؟ من 50 حتى 60 كاع صافي. عندي 49. الا اتصلوا بنا ناس من برا ديال المغرب، واش تتقبلي الزواج خارج المغرب؟ لا لا لا، برا لا. نعم. اختي، بالنسبة للرقم ديالك، واش تسمحي نشروع على المباشر ولا يبقى عندنا في القناة الاخت خديجة؟ لا لا، خليه عندك، الله يجازيك بخير. حتى الا كان شي حد اتصل بيا وقولها لي عاد عطية. خديجة من مراكش، تنطلبوا من الله العلي القدير ان شاء الله يا رب ويرزقك بالانسان اللي تتمناه ان شاء الله. ان شاء الله اخويا، شكرا بزاف، سمح لي. الله يسلمك. السلام عليكم يا ربي، السلام عليكم.